سلام شيرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا بخير. انا راني في نعمه الحمد لله يا ربي. كيما راكم تشوفوا معايا لوبيا موشتو، لوبيا خضراء، راني دارتها العشايه وقلت والله الا شاركت حباباتي وجماعتي الزينة طريقتي في طيابها. وكيما مالف راكم normalement عرفتوا العقلية، تبعوا معايا الوصفة وتبعوا معايا تانيك الهضرة. شو بغيت نقول خياتي، اليوم جيت spécial صحا لجماعتي المشرفات، قلت والله غير نشارك حباباتي. وفي هذاك النهار يوم تثبيتي كمشرفه تربوية في الطور الابتدائي، هذاك النهار كيفات لي. بغيت تاني اللي مازالوا ما ترسموش، على بالي باللي كاين جماعة ترسموا، كاين جماعة مازال، اللي مازالوا نعطوهم شوية courage ونحو لهم هذاك الخوف وكل شيء. شو بغيت نقول خياتي، هذاك النهار والله غير فات يوم تكويني، وماهوش نحي من راسك هذيك تاع زعما كي واقفة قدام اللجنة واسئلة وبالك تبحر لي وبالك ما تنعرفش، ما كانش كاع منها، parce que هي صح فيها اسئلة بصح يخلوا لك فرصة انك تخرجي برا وتجاوبي وترجعي normal تقراي من الورقة عادي. مالي نحي هذاك الخوف من راسك كامل، ما تقعديش تخمي بزاف. تاني بغيت نقول لكم انه مع هذاك النهار يفوت مع اساتذة الله يبارك ذوي كفاءات وخبره، وهذه الخبرة تكون ناتجة عن عده سنوات عمل في مجال التعليم، يعني فادونا بالخبرة تاعهم. انا اما بالنسبة للاسئلة اللي كانت وجهت لي يوم تثبيتي، هي كالتالي: عند وقوع حادث ما هي الاجراءات اللازمة التي يجب القيام بها؟ وقوع حادث يعني التلميذ في الساحة. وتاني السؤال الثاني، ما هي العطل مدفوعة الأجر وغير مدفوعة الأجر؟ بالنسبة للأجوبة كانت كالتالي: عند وقوع حادث أول حاجة هي إشعار المدير، تاني حاجة إسعافات الأولية للتلميذ، إذا كان الأمر يستدعي للمستشفى إخبار ولي التلميذ والاتصال بسيارة الإسعاف، ثم كتابة تقرير عن وقوع حادث وإرساله إلى الجهات المعنية. أما بالنسبة للسؤال الثاني، عطل مدفوعة الأجر وعطل غير مدفوعة الأجر. بالنسبة لعطل مدفوعة الأجر هي كالتالي: عطل الأسبوعية يعني ال week-end، تانيك العطل الدينية، عطل وطنية، عطلة الأمومة، موت أحد الأصول، الزواج، الختان. ولا نسيت حاجة شيرات فكروني. بالنسبة لغير مدفوعة الأجر هي أنه أي غياب غير مبرر يخصم، أي غياب غير مبرر يخصم. شيرات هادو هما كانوا الأسئلة والأجوبة اللي طرحوهم لي في يوم تثبيتي. نزيد نفيدكم بحاجة بالنسبة للأسئلة اللي تاني سئلت بها زميلتي في هذاك النهار، بالك تاني تبحثوا عليها ولا، المهم إنها أسئلة طرحت. بالنسبة للفرق بين السجل والدفتر، وتاني ما هي أهم السجلات اللي نخدموا بها في إدارة المؤسسة الابتدائية، المؤسسة في الابتدائيات، يعني لانه كاين سجلات في المتوسطة وبين الابتدائي، كاين سجلات نخدموا بهم في المتوسطة ما يخدموش بهم في الابتدائي. هذه هي شيرة. الا بغيتوا تشوفوا الاكراميه اللي حطيتها للجنة يوم تثبيتي، دخلوا في قناتي يوميات مشرفة تلقاو فيها واش حطيت لهم. ونرجعوا شيرات اللوبيا نتاعي، كما راكم تشوفوا هذا هو الشكل الاخير. شيرات هي من المعروف انه لوبيا موشتو باللحم الغنمي وبنتها تبان باللحم الغنمي. انا راكم تشوفوا في الشكل الشباب هذا بالدجاج، وخرج يهبل وخرجت بنينه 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 تهبل. الى عجبكم الفيديو j'aime و commentaire، بارطاجيو مع صحاباتكم، اللي ماشي دايرة abonner دير abonner، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.